شركة رائد للهندسة الصناعية للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم طبات اندكشن للعبوات الزجاجية، عبوات بولي إيثيلين، بولي بروبلين، والبي اي تي. الطبات موجودة بجميع المقاسات وبأجود الخامات. طبات الاندكشن عندنا بتبقى 3 طبقات: طبقة كرتون، طبقة ألمونيوم، والطبقة اللي بتلزق. بالنسبة للإزاز بتبقى سيليكون أو بولي إيثيلين. للعبوات البلاستيك زي البي اي تي والبولي بروبلين والبولي إيثيلين. النهارده هنعمل تجربة عملية على طبة إزاز أو طبة سيليكون على بطرمان إزاز على ماكينة اندكشن للحام الطبات. الماكينة والطبات متوفرين لدى شركة رائد للهندسة الصناعية للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. هنبدأ مع بعض دلوقتي نعمل تجربة عملية. الطبة بتبقى في الغطا بالشكل ده. بنقفل الغطا على البطرمان. بندوس على زرار اندكشن. كده تمت عملية اللحام. طبعا الطبات موجودة بجميع المقاسات. تمت عملية اللحام. طبات اندكشن وماكينة اندكشن قدمناها لكم شركة رائد الهندسة الصناعية. شرح محمد حسن تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.